Chers étudiants, bonjour. اليوم ان شاء الله في هذه la vidéo غادي نكملوا على la vidéo précédente اللي شفنا فيها la reproduction sexuée. اليوم ان شاء الله في هذه la vidéo غادي نتكلموا على la reproduction asexuée واللي كنشوفوا فيها واللي غنلقاو فيها حتى هي deux types de reproduction. Donc les éponges peuvent aussi se reproduire ainsi de façon asexuée. Bourgeonnement externe, هذا هو الشكل من الاشكال تاع الريبرودكسيون asexuée. Des petits bourgeons prolifèrent sur les côtés du corps du spongiaire. Ils croissent de taille pour différencier des jeunes éponges qui se détachent du corps maternel et donner de nouveaux individus qui mènent une vie indépendante. Donc, عندنا le bourgeonnement externe, شكل من اشكال الريبرودكسيون asexuée. هو انه كيكون عندنا تبرعمات خارجيه داكوغ تيكونوا صغار كيخرجوا من الجسم تاع الام. دونك اون فوا كيوصلوا اون سيغتان تاي كيتحيدوا من الكور ماتيرنيل باش هما يعطيو عاوتاني جسم جديد تاع نوفو انديفيدو اللي كتكون عنده واحد الحياه اللي هي مستقله. داكوغ دونك دي بتي بورجون prolifèrent sur les côtés du corps du spongiaire. دونك تيكونوا تبرعمات خارجيه وجانبيه كيكونوا على الجانب تاع الجسم تاع الام وكيكبروا تيوصلوا اون سيغتان تاي يعني كيوصلوا واحد القد معين ومن بعد تيستقلوا من الجسم تاع الام وهما كيعطيو باش يعطيونا حياه وجسم وكائن جديد اللي كتكون عنده حياه مستقله. الشكل الثاني هو البورجونمون انترن. Des fragments détachés peuvent produire des bourgeonnements de cellules différenciées protégées par une coque solide. L'ensemble étant appelé gémule, bourgeons à l'intérieur pour assurer le max de protection. Les gémules sont généralement libérées à la mort de l'individu et si les conditions sont favorables, elles s'ouvriront et donneront de nouveaux individus. D'accord? Donc là, le bourgeonnement interne هو أنه كيوقع كتكون في واحد الداخل ديال ان كوك سوليد. داكوغ دونك كتكون عندنا واحد بحال الشكل ديال القوقعه هما فين كيكونوا هذوك لي سيلول دو ديفيرونسياسيون وكيكونوا محميين. علاش كيديروا هذيك لا كوك سوليد؟ سورمون فاش كيكونوا عندنا باش نحميوهم على دوك لي كونديسيون ديفافورابل اللي يقدروا يتلاقاو مع هذوك لي سيلول وبالتالي يموتوا او لا يوقع لهم شي حاجه وما يعطوناش كائن جديد. دونك فاش كيكون عندنا بورجونمون انترن c'est vraiment pour une protection qui est maximale. باش كيكون عندنا وهذيك لا كوك سوليد فاش كيكون عندنا دوك لي سيلول ديفيرونسيي مع ديك لا كوك سوليد اللي كتحميهم كيكون عندنا سكون ابل لا جيمول. داكوغ وهذيك لا جيمول فاش كيكونوا لي كونديسيون فريمون فافورابل من بعد كتحل وكتعطينا لي نوفوز انديفيدو. سورتو انا كنعرفوا كيكونوا فيها لي زاركيوسيت ولا لي زاركيوسيت هما دي سيلول دو ديفيرونسياسيون امبريونير كيعطيو اي خليه محتاجها الجسم. دونك اوطون في هاد لا جيمول هادي كنلقاو لي زاركيوسيت. دونك فاش كتحل هذيك لا جيمول دوك الخلايا ديال لي زاركيوسيت هو سون كابابل دو سي ديفيرونسيي اي دونك يعطيونا جميع مكونات ديال هذاك ليبونج اللي غيكون عندنا ككائن جديد وحي. داكوغ وهذيك لي جيمول ما كيكونوش يعني ما كيخرجوش الا في حاله ديال ان داك الانديفيدو اللي صيبهم يكون مات. داكوغ دونك لا ليبراسيون ديال لي جيمول ils seront normalement qu'à la mort de l'individu. دونك وتيبقاو يعني في الوسط الخارجي كيبقاو محميين بهذيك القوقعه ديالهم ولكن اون فوا الظروف كتكون ملائمه كتحل هذيك القوقعه وكيعطينا حتى هو نوفو انديفيدو حيت كيف قلت لكم هاد لا كوك هادي او لا جيمول ils contiennent les cellules de différenciation وعندنا اللي هما les archéocytes. D'accord? Donc on a fait des archéocytes qui sont des cellules embryonnaires et capables de se différencier et aussi ils donnent زعما كاع quelle que soit la cellule اللي محتاجها الكائن كتعطيها. Les archéocytes sont capables de donner tous les types cellulaires et donc de former une éponge entière. C'est le grand pouvoir de régénération. D'accord? Donc كيف قلت لكم بان هاد لي سيلول هادو هما قادرين انهم يعطيو اي نوع من انواع ديال الخلايا اللي محتاج انها تعطينا كائن جديد من الاسفنجيات. D'accord? Et ça c'est un grand pouvoir de régénération.
donc ça c'est le bourgeonnement externe. Les كيف قلنا بأن كيكونوا des bourgeonnements à côté du corps du spongiaire. D'accord. دونك كتكبر توصل لواحد القد ومن بعد كتنقسم اولا كتستقل على يعني الكائن الام باش حتى هو كيعطينا كائن جديد. Ça c'est la gémule اللي كيف قلنا بان هذه سي لا كوك qui protège هاد les cellules de différenciation كنلقاو فيها des archéocytes كنلقاو فيها des amybocytes حيت كنعرفوا ان كيف قلنا هاد لي زاميبوسيت هما كيعطيونا كيكون فيهم مواد القيت تيديروا ستوك ديال لي بارتيكول اليمونتير وفي بعض الحالات كيعطيونا دي غاميت. داكوغ فوالا دونك هاد سبيكول حتى هما ضروريين. علاش؟ لانه هما اللي كيعطيونا سكيليت وتيعاونوا في المانتيان ديال الشكل ديال السبونجيير. داكوغ دونك هذه كلها هي لا جيمول فيها دي سيلول de différenciation, enfin différentes cellules une fois كيكونوا les conditions favorables هذيك القوقعه كتحل ديك لاكوك وبالتالي غادي يعطينا كائن جديد من الاسفنجيات. فوالا دونك جيسبر ان هاد لا فيديو تكون مفهومه ومشروحه مزيان. كما شفنا عندنا جوج تاع الاشكال من لا ريبرودكسيون اسيكسويل اللي هو تيكون يا اما تبرع خارجي يعني تيكون الكائن الام كيعطينا كائن صغير من بعد واحد الفتره كيستقل باش يعطينا كائن جديد اولا كيكون عندنا تبرعم داخلي اللي تيكون فيه تبرعمات ديال خلايا جنينيه محميه بقوقعه كتسمى لا جيمول. كيكون عندنا لا جيمول اللي هي une forme de résistance. هاد لا جيمول c'est une forme de résistance. Une fois هاد les gémules normalement ils seront libérés à la mort de l'individu. وكيف قلنا الا كانت الظروف مواتيه وملائمه ils s'ouvriront et ils donneront de nouveaux individus. فوالا دونك نبقى لينا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش توصل اكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس الجداد ما ينساوش يتابوناو على الشين يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans un nouveau chapitre. Autant que d'abord la سالينا مع les spongiaires. ان شاء الله في la vidéo الماجيه غادي نهضروا على les cnidaires. Je vous dis à bientôt et merci. Au revoir.